لو انت مستني منحة التموين الجديدة وما لقيتش ولا جنيه نزل على بطاقتك، ما تتوترش وخليك معايا في الفيديو ده وانا اقول لك تعمل ايه. الحكومة فعلا زودت المنحة وبقت 1600 جنيه بتتصرف على 4 شهور، يعني كل شهر 400 جنيه، بس مش كل الناس هتاخدها. الدعم ده موجه لفئات معينة زي محدودي الدخل والمستفيدين من برامج زي تكافل وكرامة. طيب تعرف ازاي انت مستحق ولا لا؟ بص يا سيدي، اول حاجة تعملها بص على موبايلك، لو مسجل رقمك على البطاقة المفروض توصل لك رسالة فيها تفاصيل المنحة، او انت بتصرف عيش ممكن تلاقي المبلغ ظاهر على ماكينة الصرف. كمان تقدر تستعلم من موقع دعم مصر برقم البطاقة. طب لو انت مش لاقي حاجة خالص، يبقى بنسبة كبيرة انت مش من الفئات اللي عليها المنحة. وخليك عارف ان مفيش حاجة اسمها تكلم الخط الساخن او تقدم شكوى وتاخد الفلوس، دي اشاعات ومش هتغير حاجة. ولو طلعت مستحق تقدر تصرف الفلوس سلع تموينية زي الزيت والسكر والرز، وتقدر تصرفها على مرات مش مرة واحدة. من الآخر كده ما تصدقش أي كلام بيتقال على السوشيال ميديا، وخليك دايما ماشي ورا المصادر الرسمية، وقول لنا في التعليقات المنحة وصلت لك ولا لسه.